السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي أتم الصحة والعافية يا رب. نهار جديد وفيديو جديد على القناة. بالطبع جبت لكم الجديد ديال الموديلات ديال الجلابة لسنة 2024 بآخر ما درجنا على الموضة. جبت لكم واحد التشكيلة اللي زوينة اللي غتعجبكم وغتنال الإعجاب ديالكم. تشكيلة يعني فيها موديلات اللي زويونين راقيين هماويين. كيف ما كتعرفوا احنا مقبلين على فصل الصيف، كاين اللي يبغي شي جليبه الخروج، الافراح، المناسبات، وحنا عاوتاني مقبلين على عيد الاضحى. كيف ما كتعرفوا يعني الانسان غيحتاج جليليبات. حطيت لكم انا هاد التشكيلة ديال الجلابه المغربية بالطبع. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كنقول لك اختي ولا خويا، الا كنتي كتشوف la vidéo ديالي ما تبخلش عليا بال like والاشتراك وفعل زر الجرس باش دائما تبقى توصل كل ما هو جديد بالطبع في اللباس التقليدي المغربي. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، هذه جليلبه اللي هي deux pièces مخيطه بالرانده، جات انيقه في اللبسه ديالها هماويه كيف ما كتشوفوا معايا. وهنا موديل اخر بالطبع حتى هي جليلبه deux pièces. كيف ما كتشوفوا القميص اللي هو ديال الشبكة من التحت خفيف وجليلبه من الفوق كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي بالرانده، حتى هي جات انيقه في اللبسه ديالها. وهنا بالطبع موديل اخر حتى هي جليلبه اللي deux pièces كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. انا حطيت لكم هاد التشكيلة اللي متنوعة تستافدوا منها. كاين اللي غيبغي يخيط شي جليليبه ويبقى كيبقى حاير، انا حطيت لكم هاد التشكيلة اللي تستافدوا منها. الانسان كيستافد لا من ناحية الخياطة لا من ناحية ديال التناسق ديال اللوينات، كياخذ فكرة على الثوب كيفاش كيجي، مثلا التويب كيفاش كيجي. بحال دابا هاد الجلبه كيف ما كتشوفوا معايا اللي هي كريب من التحت ومن الفوق، يعني التويب ديال المسلم اللي جا انيق في اللبسه ديالو. هنا كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي العكس ديال الجلابه اللي من قبل، هنا جليلبه كريب ديال الراندا من الفوق والقميص كيف ما كتشوفوا معايا مسلم اللي هو رقيق وجا خفيف، جا انيق في اللبسه ديالو وهماوي. وهنا عاوتاني كيف ما كتشوفوا معايا هذا الموديل هذا كيجيو انيقين في اللبسه. فيما يخص الجليلبه راها مخيطه بعين وعقده حتى لتحت كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. وهنا بالطبع موديل اخر جليليبات اللون في اللون بالطرز كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. هادو يعني في عشاق الطرز، شوفوا اللون في اللون كيفاش كيطلع في الجليليبه، كيطلع هماوي في اللبسه ديالو. هنا نفس الموديل يعني اختلاف في اللون فقط كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. كنقربوكم شوية من الخياطة كتستافدوا، الانسان يعني كيستافد وكياخذ فكرة على الخياطة، على اللوينات، على بزاف ديال الحوايج. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كنقول لكم الى عجبكم la vidéo ديالي والمحتوى اللي كندير ما تبخلوش عليا خوتي بال like والاشتراك وفعلوا زر الجرس وشي commentaire اللي يكون محفز بالطبع ومشجع اللي كيخلينا دائما نبقاو نحط لكم فيديوهات جديدين. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم على المشاهدة ديالكم وعلى المتابعة ديالكم وعلى الدعم ديالكم ليا. وكنقول لكم شكرا شكرا بزاف من القلب والله يخطيكم عليا. وهذه راها قناتكم قبل ما تكون قناتي، وكنقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم ليا، شكرا بزاف بزاف.